هيا دروك نديرو الزيتونات ونكمل لكم ديك القصة اللي كنت نخبرك فيها. قلت لك كانت عندنا ملومه في البازار. هي هذيك ملومه والله مانيش عاقلة، لا عرس ولا طهارة ولا نفاس ولا راني عاقلتها بلي كانت كاينه ملومه كاع لتحت. حنا كنا نسكنوا كاع الفوق الفوق الفوق. هاي يا اختي راحوا كاع، راحت ماما كاع خواتاتي كاع راحوا الدار خوات، قعدت وحدي في الدار. وانا بكري ملي كنت صغيرة كنت نموت على اني نقعد وحدي في الدار، تعجبني تعرفي نحس روحي بلي زعما راني نحكم. هاي يا اختي راحوا كي جاو طالعين بغيت نحل عليهم. حنا كانت عندك شغل طاقة ترقب على ال couloir تاع البازار. المهم بازارات تاع بكري تاع اللي كانوا يبنوهم الكورو كاع، ماشي تاع دروك، ماشي تاع هادو باب حدا باب، تاع بكري. كنا تلفو، كنا نسكنو حنا تلفو عليها والسطح ونشرو فيه القش والفراش وكاع. اي اختي راني عاقلة عليها كي اليوم. من تطبعوا عليا في الوقت والله ماني نحل عليكم، تعطوني الدراهم والله ما راني ما كنتش عارفه بلي غادي يصرى لي من بعد. وحلي حلي قلت لهم والله ما راني حالتها، تعطوني هاش. ايا جاتني عاقلة هذه جارتنا الله يرحمها مسكينه دروك توفات، جات عندنا قالت لي يا فلانه، قالت لي حلي، قالت لي والله لا درت لك زلافه تاع maïs. وهذيك شغل جاره كاع في دوك الجوارين كانت غير هي اللي تعرف دير ال maïs، ديرها هكاك شغل منبل شباب بنين البنت تهضر راهي في فمي. هياك شغل سخفتني، ها هي سخفتني ودارته لي. كنا نقول لكم بلي هكا ما بغيتش نحل، قلت لها حتى تجيبيه. جابته لي مسكينه مدته لي من الطاقة، رحت حليت عليها الباب. وتقولوا داك ال maïs كليته، قولوا علاه. هاو قطبتني ما شوفي، رقدتني وبدات هاك وتطلع، كتلتني كتلتني كتلتني. داك ال maïs قاسته لي ما خلاتني. شوفوا هذاك النهار ديك الهراوه اللي ديتها النهار بالشنقله تاع النيروني عاقلة عليها حل حالية، هذاك النهار ما ننساهش. شوفي من تما دعرتني تربيه تاع بكري والله لا كنا شابعين هراوه، كنا شابعين هراوه. ما والوقت نعطيكم مثلا ديك العفسة كديرها اليوم ما بكري كنت نروح نشري، حنا نسكنوا كاع الفوق، ما كاش تقولي زعما تخرجي على 5 5 6، قولوا حنا تخرجي على 5 25 تكوني في الدار. لا شوف انا نروح هديده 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 نجي نشهق، عرفتي انا نجي نشهق. هادو شوفي الصوالح تاع بكري دروك ما راهمش يديروهم، دروك قال لك التليفون وراكي بيبي اللي كي توصلي منا. رجعوا شوية التربية تاع بكري، صوتوا صوتوا الهراوه والله الهراوه، تقولش هراوه تعقد، هراوه كاع ما تعقدش. وانا وحده من الناس شبعت هراوه، ما خلات لي تشنكره، ما خلات لي تيو، ما خلات لي سبته، القريص والعض ما نهضروش. ما بكري كانت بسنانها دروك مسكينه سنانها طاح وراهي عندها غير اللحميه من نيرفوها تقول ها الفم طاح. واش هذا كي ندير لكم والله العظيم واحد كي يتفكر صوالح بكري. هذه هي حبيبتي غير جات في الهضرة هكا نتفكر من داك نتفكر الصوالح ونقول كون غير مازلت صغيرة وما تقدرني تصوتني والله العظيم. هذه هي حبيبتي الفايدة والحاصل. دروك هذه راح ندخلها للكوشه طيب direct، لا تخمر لا تريح لا والو. نشعل عليها من تحت كي تشوفوا نقولوا حنا حواشيها طلعوا هكا شوية نص طياب، تروحي لها تبداي تقطعي فيها، قطعيها حتى لتحت. كي تقطعيها شعليها عليها من الفوق تحمر وخرجيها، والكوكا تاعك راهي واجدة. دروك دخلها طيب كالعادة والعوايد. شوفوا كي تجي شابه، زوقوها بزوات وكاع. كي ندخلها طيب غادي نجي نقي. شوفوا كي راني اليوم تاع بصح، شوفوا كي راني دايرة، راني حالتي كي قالك تشوف العدو عليا وعلى الفافو. فافو شوفوا هذا ال produit اللي مازال ما شراهش، راهي واحد الريحة اللي راهي فيه، راه جديد في السوق، منتوج بلادي كي قالك راه جديد في السوق. واحد الريحة اللي مدها للقش، surtout القش زعما ماشي نقول لك قال يقلع هذوك الطاشيات هكا الخفاف ويخلي لك الريحة في القش. قال راجلك ولا ما ديريلاش صوالحه مع الاومو ولا ديري لها قشها وحده، فهمتي؟ قمايج سراوي كي عارفه قش الغالي تاع الرجال، ديري لها قال هكا في الماشينه فتاتا فافو باه تقعد لها الريحة. هيا كي قال لك وكي فاهمه بلا ما نقول لك. وهذه هي وهذا هو. ونفشفش ونقي الحالة potager كي قال لك راه كاع مرون بالايكو، الايكو عليك وعلى الايكو، ال potager، ال inox، الكوشة. وهذه هي وهذا هو. دوك تروحي لا هاك لا هاك تلاقاي بيا direct في الطابله باه نفطر انا وخيتي في رحبه. هاي يا حبيبتي هادو هما الوصفات تاعنا تاع اليوم. درت مع خيتي الكوكا ساهله ماهله خفيفة مقرمشه مورقه طالعه للسما تجي بنينه، درناها لكم بالشكشوكه وطوماطيش وصوالح، ودرت معاها انا هكا كي قال لك حفلة تاع اللحم مطحون. ايا وطيبيها كي قال لك واستمتعي بها، سلكي على روحك هاد الايامات صاي العشاء كي قال لك العيا راه غير هو. وزدنا معاها حيه حلوة اللي هي الشربات. كي نقولوا حاجة مملحه ولا لقلك تفوتي معاها كشربات ولا باه تبردي بها الكاشوش، درناها بنينه. قال لك حاجة تاع دار خير من اللي تشريها، تبغي تشريها تبغي، المهم حيه تاع دار قال لك دائما تكون مليحة. زدت معاها طبيسي تاع سلاطه، هاكي حاصيه، باش نقول حنا يعمر الطابله وكاع ما يقولوش ما كاينش طيبي كاع. هيا وهذه هي وهذا هو الفايدة والحاصل حبيبتي. اللي ما تفرجش عليا اليوم على ال télé الباهيه تيفي، ادخلي direct للفيسبوك ولا اليوتيوب تكتبي باهيه تيفي ونطلع لك انا كيما راني. ايا صحة فطورك وصحة سحورك، وحتى الغدوه ان شاء الله لحيانا ربي.